البنات حباباتي صحاباتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اليوم جيت نوريكم واحد الغريصه ديال خالي، داير فيها واحد الدويره مازال ان شاء الله حتى كيبني فيها. اليوم جيت نوريكم الغريصه اللي دار. احنا ماشيين وغنوريكم الافكار اللي قلت لكم. بسم الله توكلنا على الله. شفتوا على منظر شحال زوين هذاك البير؟ احنا غنمشيو نوريه لكم. غنوريكم شو البير على منظر شحال زوين. اللي عنده شي بار يدير له بحال هاد الفكره هادي، انا عجبتني بزاف. غارق هذاك باش كيجبدوا الماء. شتي على منظر شحال زوين. بعد اللي دخلنا منها من هيه مازال ما كملت. ان شاء الله نطلب الله يا ربي يرزقه باش يكملها ان شاء الله. هنا الكازو، هاد الكازو ان شاء الله باغي يدير هنايا لابيسين، غيجي منظر زوين. وهاد البلاصه هادي ان شاء الله يا ربي هادي كامله غيديرها بالزاج، غتكون كليسه. ها الفكره اللي عجبتني اللي قلت لكم البنات، ها هي. هذا الفران نجرب الخبز بالعواد ان شاء الله. كنوعدكم غنحط لكم الخبز نطيب على العواد. شتي اللي عنده بحال هكا شي غريصه صغيره ولا يدير لها هاد القضيه، انا عجبتني بزاف. الله يرزقنا، الله يرزقنا. شتي انا منظر شحال زوين هنايا البنات. هذه صايبها هنايا غادي تكون الدجاج. شتي غيكون فاخر لتحت، وغتجي واحد الشبكه طويله ان شاء الله، يعني دايره. داك الشبكه كتحط فيها ليطاج داك الشبكه، كتحط فيها الدجاج. المهم كاع حاولي الا بغيتي تحطو كبيره كتغطى. هنايا الشوايه، هذه الشوايه راه سبق لهم جربوها. كتحط هنا الفاخر صافي. هذا مكان، هذه القضيه اللي عجبتني انا. المهم شاركتها معكم. الا عجبتكم ديروا لي لايك. حنا بدينا بتجهيزات عيد الميلاد ان شاء الله يا ربي. بغات ديرهم في الغرسه ديالهم وجينا نفرحوا معاها ونضحكوا معاها، ندوزو عشيه زوينه. هانتوما البنات ماشي بالضروري خصنا نشري هادي وهادي شي حاجه بسيطه ان شاء الله ويطلع عيد الميلاد زوين. طلبوا الله يا ربي طول العمر يا ربي والنجاح باش كتمنى. المهم حتى الاخر داك الساعه نوريكم كي جا هذا المنظر. كي جا عجبني بزاف الصراحه. الطبيعه داكشي اللي موجود وصافي. طرطام صايبه في الدار الصراحه، الله يعطيها الصحه، جات غزاله. واحد جوج ثلاثة.
100 سنة إن شاء الله. برافو عليك البنات. عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كاع الجديد، وبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم. والسلام عليكم.